سبحان من يرزق بتوع الملايين، الرازق اللي ما يخيب الرجابة، لي عم عنده معرض للصوالين، أموت وأعرف بس من وين جابه، وإذا سألته قال بعت الدكاكين. ما يدري إني ما هضمت الإجابة. الشاهد إني رحت له قبل يومين في قصره العامر ودقيت بابه، قال رحب عدد ورد البساتين، يا مرحبا باللي لفى يا هلابه. قلت البقى عد النفل والرياحين، يا شيخ شمل أهل الكرم والذرابة. قال سلم الله يحفظك لي من العين، أوامر حضرتك مستجابة. قلت الصراحة طالب قرب غاليين، وده تزوجني كريمتك يابا. ثنى وقال أهلين والله وسهلين، والكون ترخص لجل عينك رقابة، لكن ترى عندي شروط وقوانين. قلت اشرط يا حبيب الغلابة. قال أولا مهر العروس 80، غير الرسوم وغير حق العصابة، والثانية عمك يبي منك 70، رسم الأبوة والنسب والقرابة. هم العروس حقها منك 60، عشانها ست الحسن والمهابة، واخوانها كلهن يبي منك 50، عدا ونقدا تندرج في حسابه، وخواتها الخمس عطهن من 30، عشان تتوثق عروق النسابة، وتجيب طقم عيار 21 وخاتم من ألماس لمصفى ترابة، واكياس متروسة كعوب وفساتين ألوانها واشكالها ما تشابه، وموتور بسواقه وفيلا بدورين، أثاثه من بطرته ينحى كابه، واحجز لنا قاعة بقصر السلاطين، واحجز بها رقصين وربابة. هذه الشروط اللي على بالي الحين، وذكرني اللي ما حسبنا حسابه. قلت اذكر الله يا عدو المساكين، واستغفره لا يبتليك بعذابه. الظاهر انك ما انت عارف انا مين، انا لو ارقى فوق متن السحابة، هي ما جبت حق نص درزة مواعيد، واضحك بكيفك واعتبرها دعابة. شروطكم هذه شروط المجانين، شروطكم شغل ابتزاز ونهابة، شروطكم تقسم الظهر البعارين، شروطكم هم وغم وكآبة، في شروطكم والله سيوف وسكاكين، تذبح بنات المجتمع مع شبابه. وين الرضا والعطف واليسر واللين اللي ذكرها الله بمحكم كتابه؟ وين الصفات اللي أمرنا بها الدين؟ وين اختفى نهج النبي والصحابة؟ يا عم جعل اللي خلقنا من الطين يرد عقلك من خطاه لصوابه، ويجعل نصيبي عند غيرك قل آمين، ويحسن عز الصابر ويجزل ثوابه. قال انت لو فكرت تفكير صحيح، ما شفت في مجمل شروطي غرابة. حنا بعصر العولمة والمزايين، ما هو عصر الفلسفة والخطابة. الناس تسعى للرتب والنياشين، وانت اهتمامك بالشعر والكتابة، والشعر ما ينفعك لو هو دواوين، ما دام جيبك مثل بيت الخرابة. يا ابوك لا تسمع كلام المصاخين، واسأل مجرب عاش في وسط غابة. قلت الله أكبر يا محرر فلسطين، من يسمعك يحسبك ذيب هالذيابة. تراك شايب راسك مالك ريالين، والبنت ما تسوى جناح الذبابة. قال انقلع مالك علي وجهك الشين، لا عاد اشوفك عندنا يا الزبالة. قلت ابشر
قلت ابشر ابشر لكن الباب من وين؟ وقفيت من عنده على صوت بابه. صحي صحي. شي حولي ذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، شوف حالي من تطري علي.